بتاع العبيط ده، وعايزين له كده ايه، عروسه كده حلوه وصغيره تليق بمقام العبيط ده. عيوشة صلاح، عيوشة. لا ساعة منه خالص. العروسه ايه اللي اجيبها له ده يا عم؟ عايز عروسه يعني كبيره يعني؟ طب تعالى اجيب لك عروسه، تعالى تعالى يا حبيبي تعالى. قطعت لهم المخدات كلها. روح بقى يا عم. يا عم. تعالى اصبر اصبر اصبر. ما تقعدش يا عم، بص تقعد دي فيها للصبح. اصبر. وبص يا عم جايب لك مخده ليها نام معاها. انت الله